ديون جيتك قاصد، أجيني في المنام نبرا. سيدي بومدين جيتك قاصد. مساء الخير عليكم. اليوم جيت نقدم لكم الشدة تاع الجس اللي طلبتوني عليها بزاف. كما راكم تشوفوا عروستنا ريها بالمنسوج، وزدنا لها هذاك الخيط تاع اللويز باش يطبع لنا شوية المنسوج. ان شاء الله نبداو les étapes تاع التلباس. كما راكم تشوفوا نبداو نقدو الشعر تاع العروسة، نخليو sur le côté الشعر خارج، ونعملو لها la pointe كما راكم تشوفوا في la vidéo. كما راكم تشوفوا نعملو العصابة باش نحطو فوقها الجباين والزرارف باش ما توجعهاش جبهتها. كما راكم تشوفوا الجص عملنا فيه زوج جباين، يجيو زوج صغار ولا واحد كبير وواحد صغير. ونعاود نبداو في الزرارف كما راكم تشوفوا في la vidéo من تحت وراني طالعه لفوق، ونخالفوهم bien sûr. Le nombre تاع الزرارف يجيو 7 6، هي على حسب السديفه اللي تكونوا عاملينها تاع الراس. ودروك نمشيو للمنديل اللي نقبضوه ب les épingles بالعصابه اللي عملناها من هاد le côté، ونعاود نمشيو للجهة الاخرى bien sûr نقبضوه حتى هو ب les épingles. نعاودو نمشيو في l'arrière حتى هو نقبضوه ب les épingles في الوسط. الشدة تاع الجص اللي طلبتوني عليها كملناها، والى ملتقى ان شاء الله.